على ال Eurolines. هاي دخلة المترو تاعت يوليان، وهي احنا رايحين على ال Eurolines. هاي اخر شيء، وهي Okay. ماما هاي. Alles klar, okay. يلا وهي يلا على ال Eurolines. تعالي هون هون هون. وهذا واحد عم يشرح لنا على المترو، شوفوا. Están al final del pasillo. Je vous montre. هاي واحد بيشرح لنا على، يلا تعال تعال يلا يلا Eurolines. يلا رايحين check in. يلا تعالوا. وين رايح؟